السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم جايب لكم مقطع غير عن المعتاد، زي ما طلبوا بعض المشتركين هنا بالقناة انه حطيت لكم رابط قبل مقطعين من فيديو هذا كيف تحمل Grand Theft Auto San Andreas مجانا. طبعا بعضكم تصعب من طريقة، طبعا اليوم جايب لكم شرح للطريقة هاي. طبعا حطيت لكم كمان مرة الرابط مرة ثانية في ال description تحت، راح تفوت على الرابط نفسه عن طريق كروم او الانترنت المتصفح العادي، يعني زي ما بدك. طبعا محتاج اول شيء تنزل تحت لما تلاقي كلمة download الخضراء هاي، تضغط على كلمة download، راح تلاقي الاشكال هاي. طبعا انت راح تنزل ملف ال file ال zip file، الملف المضغوط، راح تنزل اخر واحد اللي هو 1.76 جيجا بايت، والملف الاخر واحد هون اللي هو 26 ميجا فاصل 4. طبعا انا نزلت الملفات وخلص، فانت راح تحتاج برنامج هذا ZArchiver، كمان راح تلاقوا الرابط حق تبع البرنامج هذا في ال description تحت. طبعا هاي ال download راح يطلع لك اشكال الملفات زي هذا الشكل نفس ما انتم شايفين. راح تضغط على ملف ال zip file وتعمل open as archive. شايفين الملف هذا طلع لنا، بتظلك تضغط عليه زي هيك، تعمل copy وتفوت على تعمل، شايف هذا الكلمة download في هون سهم، تضغط على السهم هذا وكلمة home او home folder هاي تضغط عليها. في اشي اسمه Android، ال Android فوت عليه وتلاقي ملف اسمه OBB، هاي زي ما انتم شايفين، زي ما حكيت لكم تكبس على OBB، وهذا الشكل زي شكل الصمغ هذا اللي هو تحت الجنب ال X على الشمال، تضغط عليه وبلش يعمل paste للملف. هو راح ياخذ فترة بس. طبعا زي ما حكيت لكم هاي الملف نقل الملف اللي كان داخل الملف ال zip file، نقلته على ال OBB. طبعا هسه راح نحتاج نمحي الملف هذا. طبعا هاي زي اللعبة، زي ما حكيت لكم ما بتنزل على ال memory، راح تحتاج انك تنزلها على التليفون. فخلينا نعالج المشكلة هاي طلعت لي هسه وبرجع لكم. هاي عالجنا المشكلة. طبعا زي ما حكيت لكم هنا هسه بعد ما نقلت الملف ال zip file راح تحتاج انك تنزل ال APK، تضغط على ال APK زي هيك، كلمة open، بعدين تعمل setting اللي هي لو انك انا عشان فرمت التليفون عشان انزلكم الحلقة، لانه اللعبة زي ما حكيت لكم ما تنزل الا على الجهاز، ما تقدر تنزل على ال memory. فبتعمل unknown source وتشايف الصح هذا، تشيل الصح عشان اي تنزيل ثاني من مكان ثاني ما عليك انك بس تعمل install، next next، تعمل okay، next، install. شوي قبل ما تعمل install اللعبة. تي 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 تي. يلا هسه بعد ما نزلنا كل شيء تضغط، شايف كلمة open، تستنى شوي، وهاي اللعبة هيك، هاي GTA San Andreas نزلت على جهازي. وشايف راح يطلع لك نفس الشيء هذا social club، انه اذا بتحب تنضم لهم راح تضغط كلمة offline هاي، وراح تفوت على اللعبة وتضغط start. طبعا اللعبة كاملة ما بنقصها اي ملف او اي اشي، وفيها الصوت واضح، وهي اسمعوا. شايفين راح اجيب لكم قصة الزلمة كامل وايش بيصير معاه. شايف الام ماتت الشخصية هاي، وطبعا بيمسكوا الشرطة في الطريق. طبعا هون وصلنا لنهاية، اتمنى انكم تشاركونا باللايكات والتعليقات، وما تنسونا من الاشتراك بالقناة اذا انتم مش مشتركين، والتعليق بالفيديو اذا عجبكم الفيديو. كان معكم ايمن او هالجيمز، وسلام.